السلام الله عليكم الخوت، هانين بخير، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم الاخوان في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون مختلف حيت صورت les modèles كاملين في les mannequins، ما صورتش les modèles معلقين ولا مطويين. هاد المرة صورتهم باينين ملبوسين في المانكان باش تشوفوا حتى ال style كيفاش تيجي. وما تنساوش الاخوان ديروا abonner و j'aime باش تشجعونا نوليو ديما نلوحوا الجديد، حيت هاد الايام ولا التفاعل تيطيح بزاف الاخوان و les abonnés الناس تيتفرجوا كنشكرهم بزاف، ولكن les abonnés راه ما كاينينش، وحتى les j'aime. حاولوا ديروا j'aime و abonner و commentaire، راكم عارفين الاخوان اللي عنده شي تساؤل، وحتى التشجيع ديالكم راه تيخلينا ديما نستمروا في اللوحو ديما الجديد. المهم اخوتي كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، راه الفيديو ناضي فيه les modèles واعرين، شي حاجة راه top، شي حاجة راه ما نعاودش لكم الاخوان. هانتوما الخوت تفرجوا مع راساتكم وفرجه ممتعة. بالنسبة لهذا ال style هذا راه بربري تقريبا، اللبسه كاملة بربري، سروال توني بربري، سويت بربري، كلشي. كاين عاوتاني الاميري حتى هو، هذا راه بالنسبة هذا راه اميري، والجين ديسكوارد، سكارة غوتشي، كاسكيطه غوتشي. المهم اللبسه راه هانتوما كيفاش تجي اللبسه. انا دابا هذا الفيديو هذا spécial، علاش؟ حيت كنوريكم حتى كيفاش تلبسوا مع ال body، كيفاش تجي اللبسه مع ال body، وكيفاش عاوتاني الجين عاوتاني كيفاش تيجي. وكاينين بوديات oversize، انا كنحاول المانكان نلبسها شوية، فهمتوني، كنحاول نلبسها شوية داكشي évasé باش تتبان اللبسه. اما هما راه تقريبا كيف ما بغيتو تلبسوا هذوك البوديات تقريبا كاملين اللي صورت راه كيتلبسوا حتى oversize. بالنسبة اللي ما كيبغيش يلبس داكشي مزير راه ما تيجيوش مزيرين بزاف، راه تيجيو شوية over. ها هو من اللور عاوتاني اميري، حتى هو راه واعر، تيجي في اللبسه ديالو شي حاجة ناضيه. راه المهم نتوما راه كتشوفوا والتصوير والفيديو عاوتاني راه الا شفتو عاوتاني داكشي مباشرة راه ماشي عاوتاني بحال الفيديو. مرحبا بكم الاخوان، المحل راه تيجي راه كيتواجد في الرباط، قصرية باب البويبه، نمره 72، الطابق الثاني. ها انتم الاخوان الكابيتشو، الكابيتشو راه كاين في الكوتشي، كاين هذا فيليب بلان، وكاين الكوتشي، وكاين البليونير، وكاين لوي فيطون. المهم الاخوان راه ما قديتش نصور لكم، راه عرفتي راه تماره، كنحيد البياسه ونعاود نلبس ونعاود نحيد ونعاود نلبس. عرفتي شحال وانا تنلبس في المانكان، راه تقريبا راه نص نهار كامل وانا تنلبس في المانكان باش نقاد لكم اخوتي هذا الفيديو، حيت ما بغيتش كل نهار ندير لكم نفس الفيديو باش ما يجيش ممل، مرة هكا ومرة هكا. ومازال ان شاء الله خوتي الا شجعتوني ب les abonnés وب les j'aime وب les commentaires غادي نولي نوريكم حتى كيفاش كيتطوى المحل، وكيفاش الا بغيتو تقادو بيتكم ولا تقادو الماريو ديالكم، طويو بياس وتقادو ويجي داكشي ناضي ويبان لكم، يبانوا لكم les modèles اللي عندكم في الدار. المهم تشهاو تتلبسوا البياسه، تتبقى البياسه نقية ومطويه بلا ما ديوها لا المصبانه لا حتى شي حاجة. البياسه une fois تتطوى تتبقى الطويه ديالها بحال باقا جديدة، واخا تلبس وتصبن تلبس وتصبن تتبقى ديما جديدة. ما تبخلوش عنا الاخوان ب les abonnés وب les j'aime وب les commentaires، وبارطاجيوه مع العشران اللي كيهتم بهذا العالم، بارطاجيوه معاه. وكنشكر اي واحد، لا دراري لا دريات، كنشكرهم كاملين. مرحبا باي واحد جا وتقدى، مرحبا به، راه الاثمنه مناسبة وكلشي ناضي الخوت، راه شي حاجة ماستر ناضيه واللوكس، شي حاجة ناضيه. راه كاين غير les marques، البربري، الارم اميري، ديسكوارد، الكوتشي، فيليب بلان. المهم شي حاجة مزيانه. كاينه حتى كازابلانكا، كاينين les marques اللي اللوكس، ما les marques ناضيين. ما عنديش البولان بير ولا زارا ولا شي حاجة، راكم عارفين دوك les marques راه كاينين les magasins ديالهم ورخيص ال pièce ديالهم، حتى في l'original راه رخيص، فهمتوني الاخوان. بلا ما تحاولوا تاخذوا شي حاجة imitation في زارا ولا، راه موجود l'original ديالهم ورخيص. ها هي اللبسه كيفاش كتجي، راه كتجي ناضيه الخوت. هذا بالنسبة للوي فيطون، هذا راه اللبسه ديال LV، راه كاين ال body في الابيض وكاين حتى في الكحل، راه غادي تشوفوا حتى الكحل ديالو. بلا ما نحرق لكم الاخوان الفيديو، تفرجوا وكملوا الفيديو اللي باقي حتى لهنا ومازال ما دارش j'aime ولا abonné ولا partage ولا commentaire. بارطاجيو وكومونطيو الاخوان باش تشجعونا نوليو ديما نلوحوا الاخوان. المهم اخوتي هذا الابيض ديال السويت LV، وكاين حتى الكحل. ها هو خوتي الكحل ديالو، والطبعه راه d'origine، الطبعة راه ماشي ديك الطبعة اللي مرسومه ولا شي حاجة ناضيه. نتوما شفتوا الطبعة كي دايرة بحال الضبابه، والطبعه راه تعيا ما تصبن في ال body، تعيا ما، المهم ال body تيبقى جديد. وكيف قلت لكم ال concept راه مازال غادي يتطور ان شاء الله، ومازال غادي ندير مازال غادي نعلم الاخوان كاع العائلة اللي مابونيا والناس اللي كيتفرجوا فيا، غادي نعلمهم كيفاش يطويو ال pièces وكيفاش يردوا البيت ديالهم ولا الماريو ديالهم لوكس، شي حاجة ناضيه وباينه. وبالنسبة اللي كيبغي يزوق الماريو ولا البيت بدوك كراطن ديال لوي فيطون ولا الكراطن ديال غوتشي ولا كراطن ديال المهم ديال les marques كاملين، اي كارطونه ديال شي ماركة كعزيزه عليه هو وكيعشقها راه عندي وكنبيعهم الاخوان حتى بالساشيات ديالهم، وتنليفري لاي واحد. بالنسبة للدراري اللي ما كيبغيوش يجيو ولا يضربوا تماره ولا الوقت ديالهم عامر، راه كنليفري ليهم حتى السلعة حتى للدار، ماشي مشكل. بالنسبة اللي كيبغي الجينات شوية مشارجين، انا حاولت ندير الجينات شوية مستيلين، علاش؟ باش البياسه حتى هي تبان، وفي نفس الوقت الجين تا هو يشوفوا الناس الجينات اللي عندي مشارجين. راه ما عنديش داكشي مستل بزاف، فهمتوني اخوتي، حيت كاين اللي ما كيبغيش. اما بالنسبة لداكشي اللي مستل بزاف راه ما تنبينوش، وحتى ال simple ما تنبينوش حتى هو، ولكن راه كاين ال simple وكاين اللي فيه الكتابة ومشارجي. الا بغيتو داك الموديلات قولوهم ليا في les commentaires، نصورهم لكم بحال هكا ملبوسين في les mannequins، وانتم غادي تشوفوا ديك الساعة وحكموا. مرحبا بكم الاخوان. هذا راه sweat تا هو اميري، تيتلبس over، تيتلبس هو oversize. وبالنسبة للمانكا راه كنلبسو بحال هكا باش تيجي باين، اما لبستو oversize مع الجين شوية مصايره غادي تجي اللبسه شوية مهرقنه. اما هو راه خاصو يتلبس بحال هكا مع الجين مع سروال توني تيتلبس over. بالنسبة لدابا المانكان تيلبس بحال هكاك ال large ولا ال X large، انا تنلبسو ال médium تيجي évasé. هادشي علاش تيبان لكم évasé في المانكان، اما هو راه تيجي oversize. وحتى من الثوب وال qualité هانتوما تتشوفوا الاخوان، الثوب ديالو ناضي، غير هو بوحدو في البرد صافي سخون وناضي. وحتى من ال design راه ال design ديالو شي هانتوما كتشوفوا الخوت، ال design ديالو راه شي حاجة لوكس، راه ماشي دوك الديزاينات المهرقنين، شي حاجة راه مليحة. وكيف قلت لكم الخوت راه ما يمكنش ليا نصور لكم كلشي جديد، ومازال ان شاء الله عاوتاني غادي نمشيو نهار الخميس ان شاء الله، وغادي نجيبو السلعة وغادي تصبروا عليا خوتي. علاش تلبس عاوتاني في les mannequins باش نديرو concept ناضي وباين وشي حاجة ما دايرهاش بنادم. والله يسهل على اي واحد في هاد ال domaine هذا، الله يسهل عليه، وكنتمنى الخير لاي واحد في هاد ال domaine. انا ما كنتنافس مع حتى شي واحد، انا غير كنبين السلعة اللي كنبيع ونشري فيها، ومرحبا باي واحد تقدى، مرحبا بكم الاخوان. بالنسبة لسراول توني هادو راه collection الاخرى ديال ارميس، هذاك راه body ديال ارميس اللي شفتوه في الاول، تا هو تيجي ensemble بحال ensemble، اما هو راه ماشي ديالو. اللي كيبغي يضرب شي حاجة ensemble راه هذاك ال body يجي معاه، اما هو راه ماشي ensemble. هذا راه سروال توني بوحدو. كاين هاد الارميس وكاين حتى واحد اخر عاوتاني دولتشي غابانا، حتى هو راه فيه الكحل، دولتشي غابانا فيه الكحل وال gris، وهذاك المهم هاد اللون اللي غادي نشوفوه مور هاد السروال. و qualité مليحة الاخوان، بلا ما نبقى نعاود نقول لكم راه qualité مليحة والليكس راه باين كلشي الاخوان، بلا ما نبقى راكم عارفين الاخوان، لا بديت تنعاود في نفس الهضرة حتى تحماض. هذا هو الدولتشي غابانا الاخوان، راه فيه الكحل وال gris وهاد اللون هذا، فيه ثلاثة ديال اللوان. و les tailles راه بلا ما نقول لكم راه les tailles كاملين من السمول حتى ال X large، ما فيهش ال double. بالنسبة اللي كيلبس ال grande taille، هاد الستيلات ديال الارميس والدولتشي غابانا ما فيهمش ال grande taille، ال taille الكبيرة هي XL، حيت كاين اللي كيبغي بحال هاد الستيلات و taille كبار، ما كاينينش طايات كبار الاخوان. وكنحاول نجتهد الاخوان باش نرضيكم اخوتي، وباش تشوفوا ديما الجديد و qualité مزيانه. عاطي فلوسك عاطي فلوسك، اللهم تاخذ حاجة مليحة.